صباح الخير، صباح النور، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه مزيانه. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نبداو الفلوق ديالنا. ما صورتكمش في الصباح باسكو كان عندي المونتاج، فطرت، المهم بارطاجيت معكم شي لقطات. الوغ يلا غادي نبدا لا جورني معكم زعما فاس كاميرا. وكما وعدتكم في الفلوق السابق غادي نوريكم المنتجات اللي كنشري غالبا من الشمال واللي كيكونوا رابور كاليتي بري مزيانين بارابور هنا الداخل. كما سبق قلت لكم ما درتش فريمون التقدير ديال الشمال اللي مولفه كنديرو بحكم اننا المشيه كانت على غفله. غادي نخلي لكم الفلوق السابق في لا باغ دانفو بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوش، كانت فريمون على غفله ولي بو بارون فرحوا بزاف فاش مشينا خلطنا عليهم. و فوالا دونك كنت ديجا مقديه وكلشي، دونك فريمون مشى جات هكاك. الوغ غادي نبداو باول حاجه. هذا ديجا بارطاجيتو معكم ولكن غنعاود نبارطاجيه معكم باسكو القناه الحمد لله غادا كتكبر وبزاف ديال المتتبعات ولاو كيلتحقوا بنا في القناه وانا فرحانه بزاف. بوسه كبيره لكم. الوغ اول برودوي هو هذا سميتو تين، سي ان برودوي اسبانيول. هذا سالي كروا ديال الارض، فيه واحد البارفان اون ديري كترشي بارفان دارك. فاش فريمون كنضربها بالشفيفه للدار فريمون بحال دايره بارفان. عرفتش كيفاش جو سوي نول في لا ديسكريبسيون هكا ديال لي بارفان داكشي، مي سي فلورال. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، فريمون واعر. ما كتحسوش بديك الريحه ديال ساني كروا اللي موالفين كنحسوا بها، مي واعر. سورتو هاد لو روز. الوغ كاين في البلو سيل وكاين في لو روز اولا هاد لو موف. بون فوالا ها هي لا كولور. فو بوفي فير ان سكرين هكا سي فو فولي هانتوما. دونك الوغ هذا كيتباع بفلوس كناخذو ب 30 درهم، شويه طلع ل 35 درهم. هاد المره فاش مشيت خلاتو لي ب 33 درهم. خديت جوج، نعطيو الثاني ها هو. خديت جوج باسكو هما اللي بقاو عندنا. فوالا هي صراحه لو بري ديالو شي شويه غالي بارابور لساني كروا مولفين كنشريو ب 20 درهم يمكن ولا 15 درهم، المهم في هاد لي زونفيرون، ولكن فريمون واعر. ما يمكنش نمشي حتى تما وما نشريش هذا. الوغ هذا فين كنلقاوه؟ كناخذو من المضيق. الوغ بالنسبه للناس اللي غادي يسولوني فين بالضبط، كنت باغا صراحه نفيلمي لكم ولكن هذاك اللي مولفه كناخذ عنده ما لقيتش عنده. الوغ هذوك هما لي المكياج اللي كيكونوا نيت حاطين لي برودوي سانيتير هكا قدام الباب، الكرارات والجفاف وداكشي. المهم باش كتدخلوا في المضيق راكم كتدخلوا في ديك ما عرفتش شنو نسمي داكشي، فين كاين ما عرفت فين كاين الحوانت بزاف وفين كاين كلشي، راه كيكونوا هذوك حاطين سطوله وجفاف. المهم تما. الوغ مولفه كناخذ مع عند واحد ما لقيتوش عنده، وهو قلت ليه عند ما نلقاه هناك ليا مسكين واحد الحانوت واحد اخر كيبيعوا فيه غير البنات. دونك فوالا فاش مشيت عندهم قالوا لي راه هاد الجوج اللي بقاو باسكو قليل بزاف، سورتو السلعه قليله دابا باش كتدخل للشمال راكم عارفين. دونك خديت جوج هما اللي بقاو. دايوغ كون لقيت كثر غادي ناخذ كثر باسكو تما ما كيعجبها، ما لقيتش كثر مالوغوزمون. بون ما علينا. هاد بيستاش اليستو كاين، هذا كاين سونسيل، كاين نوا د كاجو تا هو سونسيل افيك سيل. المهم فيه بزاف ديال الانواع. هاد لا ماركه هادي بالضبط واعره بزاف في هاد لي فروي اولياجينيك. الوغ بالنسبه للسوليس كتكون فريمون رخيصه تما بارابور لهنا. طون ايزابيل علاش كنوريكم هادشي حبه حبه باسكو فقط لقيت عندنا ديجا رد كل حاجه بلاصتها وعاد بديت كنلقط كل حاجه من بلاصتها. دونك هذا باكي فيه 6 ديال العلب ديال الطن ب 30 درهم. الوغ هنايا راكم عارفين 28 درهم كناخذوا 3 اولا الناس اللي كياخذوا طام اولا انا اغلبيه يا اما جولي يا اما طام هنايا باسكو ايزابيل ما بقاتش في لي كون سورفاس. هاد المره هادي خديت هاد لي بلاستيك بوبيل في هاد لا كولور فيرت باسكو فيهم
ريحه زوينه. هادو كنت شفتهم عند ماما وفاش جيت هاد المره لقيتهم قلت اجي ناخذهم ونجربهم. ولفا كناخذ هذوك البلو، ودائما ما كنزعمش على شي حاجه اخرى من غير البلو باسكو غالبا كنلقاهم كبار. كنلقاهم كبار. دونك هادو فاش شفتهم عند ماما وسولت عليهم قال لي زعما غادي يجيو في لابوبيل هما هادو. دونك خديت هادو. هذه الحاجه اللي صراحه سي اون تري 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 بون افير باسكو هذه كناخذها دائما غاليه. هاد الغازوار ديال فينوس. دونك كاين هاد لو موف وكاين لو روز. الوغ هذا فيه صويبينات هنايا في الجناب. دونك هنا وهنا كديروا غير الماء، ما كتحتاجوش ديروا لا صابون لا والو وكتكرطوا. هذه خديتها ب 65 درهم الوغ كو هنايا كناخذها 120 درهم 98 درهم على حسب الا كانت لا بروموسيون في لي كونط سورفاس ولا لا. هذه واعره بزاف بزاف بزاف. وكينوض لي يعني الشعر كينوض لي على ديك 2 جور 3 جور بحال هكاك. وما كينوضش ديك القصوحيه اللي فاش كديري بغازواغ عادي. دونك هذه زوينه بزاف. دونك غالبا كندير لاسيغ مي بور ديباني بعض المرات ولا هذا كنستعمل هذه. هاد المره خديت هاد كولغات سانسوداين مالوغوزمون ما دخلش ليهم هاد المره هادي باسكو فريمون عندهم داكشي كومبليكي مع السلعه. راكم عارفين الشمال كل مره وزهروا. دونك دخل هاد كولغات سميتو ماكس وايت هكا. المهم ديال الشابون لا كولور ديالو جو بونس كحله. فوالا كحله. اول مره المهم غادي نجربو ونرد عليكم. صراحه ما كاينش شي ناس كيبيض ولا شي حاجه. المهم وهذه سي اون ديكوفيرت صراحه من لابار ديال ما بيل مير باسكو هي اللي كانت كتاخذو هي اللي نصحتني به. واعر بزاف. البارح شفت الكوزينه عرفتي واحد الرائحه رائعه بزاف. هذا اللي كيسميوه غوتا غوتا هنايا عندنا في الداخل وسميتو غوتا غوتا يمكن بالاسبانيول. هذا الوغ انا نوريكم شنو مولفه كناخذ. ولا مولفه كناخذ هادو فيهم ريحه ديال سانيكرو زعما ماشي شي ريحه اكسبسيونيل ولا هذا باش كيبقى الدار هكا معطره. الوغ هذا فو فيت ان سكرين سي فو فولي البنات. واعر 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 واعر. عرفتي تاكلي الريحه ديالو اون ديري ان بونبون. والله الا الريحه ديال شي حلوه ولا شي حاجه هكا سكري. واحد لو بارفان سكري فيه زوين. بون خديت جوج عجبوني بزاف. جو بونس غادي نعاود نرجع وهذا غادي نعطيه لماما باش تجربو حتى هي. واعرين بزاف بزاف. الوغ هذا خديته ب 13 درهم. ب 13 درهم باش خديت الواحد. واعر. دونك فاش كتشفو كتساليو كديروا هكا قطعات في الدار وكتبقى هذيك البارفان اولا كديروا في الماء كاريمون مع جافيل وسانيكرو. فريمون كتلقى واحد الرائحه طيبه زكيه. فوالا غادي نرد هادشي كله بلاصتو ونرجع معاكم. المهم جينا لاصال دو بان باسكو غندوزو عليها حيت فريمون حالتها شي 2 ولا 3 جوع ما دخلتش ليها بولا سامبل غيزون كاين البرد والماء جوج ديال الحوايج كيتلاقاوش. دونك نخملوا هاد الروينه هادي باسكو فريمون المرايه حالتها هادشي حالته. يلا مصادك. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun. Close to the sun. Close to the sun. المهم غوتور من لا كويزين. المهم راكم شفتوني لا سال دو بان جمعتها وكلشي. الوغ دابا غادي نوجدو الغديوه. سا سخا تري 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 سامبل. الوغ غنوريكم شنو غندير. هنا عندي دي ميني كوتليت. المهم هادو ديال العيد كانوا بقاو لينا. دونك غندير عليهم بالنسبه للتتبيله شويه الملحه شويه البزار توما بودر. هاد الثومه فريمون كتجي رائعه. الثومه بودر كنعيا ما نقول ما نستعملهاش ولكن فريمون كتبدل المذاق. وغندير شويه ديال لا موطارد اونسيان. بون انا كناخذ هادي من مرجان.
غير شويه باسكو فريمون elle est très forte في لو غو ديالها. وغادي نزيد شويه ديال الزيت باش زيت البلديه باش يتميلونجا ليا هادشي صافي. صافي وندخلوهم للفران. المهم انا راه شعلت عليه غادي ندخلهم للفران تيطيبوا. الوغ كوم اكومبانيون اللحم غادي نستعمل اون سالاد ديال الروز. غنوريكم كيفاش غادي ندير ليها. هاد السالاد فريمون كتجي رائعه بزاف وجديده. ما نديرش بزاف ديال الروز. فوالا دونك ندير هكا تقريبا واحد كاس ديال العنبه. ديريه الماء صافي. المهم الرز ديالي غادي نخليه يتسلق تيتسلق ويسالي وعاد غادي نرجع معكم باش نوريكم شنو غادي ندير في هاد لاصالاد ديال لو ري. لي شيري من البالكون جيسبر تكونوا كتسمعوني مزيان. الوغ غادي نجي نصبغ. كنت ديجا قلت لكم انايا غادي نصبغ دي زاكسيسوار بور ديك لا شامبر ديال غرفه الجلوس بلو دوري باسكو لو تي اللي باغا ندير فيها شي شويه دوري. دونك هذه بلاغجونط غادي نبدل لها اللون ودوطخ اكسيسوار غادي نوريهم لكم. الوغ بور لا بومب هادي راه كتباع عند دروغري. الوغ لا ريفيرونس سي 35 جولد. ها هي كيفاش دايره. دونك غنحركها مزيان ونبدا نشتت. The ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more, we won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail, and all those midnight secrets told, we'll take them to the grave. So when I'm gone, oh when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Alors je vais vous expliquer brièvement شنو درت في لا سالاد. دونك خلصت الرز اللي تسلق ليا. زدت واحد نص فليفله ها هي غتبان لكم هنايا مقطعه دي كوب صغيورين. اون كاروت غابي، طون المايس وفرomاج مازدام قطعتو هكا طريفات كيجي بنين في لا سالاد. شويه الملحه شويه ديال البزار ولا مايونيز. دونك هذه هي لا سالاد اللي غادي ترافق لنا اللحيمه ديالنا. من لا سال دو بان. الوغ المهم تغدينا وسالينا وكلشي. هادشي لا سالاد الى تي سوبر بون. كنصحكم انكم تجربوها. سوفكو ما تكثروش الرز فريمون ديروه قليل باش تعطيكم ديك اللذه ديال الطون واللذه ديال الفلفله مع داك لي كاروت غابي داكشي. فريمون جات لذيذه بزاف واللحم جا رائع. عندنا قال لي واش ما بقاش فريمون درت شويه انا صحابني زعما باسكو يلاه فطرنا قلت راه ما غاديش يجينا جو مي فريمون جا رائع اللحم. شويه ديال ديك لا موطاردا لونسيان فريمون كتجي رائعه. الوغ جيت باش ندير لشعري ان بان دويل. غنوريكم لو بان دويل اللي كندير لشعري هاد الايام هادي. درت لو سوان كيراتين ولو سوان تانينو ولا فريمون كيتزيد. فوالا شوفوا طيب كيتزيد. دابا انا يلاه دوشت والبارح. بالنسبه لي غاسين غادي نستعمل هاد الويل ديال دكتور ويما. سولتوني عليها بزاف وهضرت لكم عليها بزاف سواء في انستغرام سواء سو يوتيوب. فريمون واحد الويل اللي رائعه بزاف اي كتعطي مابقاش كيوصل ليا مابقاش فيها
المهم تقاتلوا شوفوا فين وصلت فهمتوا شوف كتبان لكم وهذه ما وصلتش لتحت هذا هو المشكل on va essayer de faire avec دونك كنديرها فريمون في هاد الخويات مثلا اللي عندي هنايا فريمون كتنوض بعدا قبل ما نوريكم هانتوما شوفوا هاد الخلفه غراس سا فريمون دونك كنشقق بها شعري كامله وسورتو البلايص كنركز على البلايص اللي ما عنديش فيهم الزغب بزاف ديما ماسو شعركم مزيان دون فاسون سيركولير باش دوك لي بور يدخلوا فريمون ديكزيت ويستافدوا منهم سورتو كو انا غادي نخليها غير 2 زور ما غاديش نبات بها عرفتي ما نكذبش عليكم ضفاري طلعوا عليا في راسي باسكو ما مولفاش فريمون هكا قصار ما مولفاهمش بلا فيرني واحد راسي يقول لي فلاشي نمشي للصالون نصايب شعري ونصايب ضفيراتي واخا ما غاديش يبان فيهم الصباغه مزيان والله ما عرفت انا من هنا العشيه راكم غتعيشوا معايا بهذا النهار وتشوفوني شنو غندير الوغ بور لي لونغور كنت ديجا بارطاجيت معكم شنو كندير لا كومبينازون ديال 3 ديال لي زويل اللي فريمون رائعين بزاف كل وحده وليش كتصلح كنت ديجا شرحت لكم في اون بريسيدونت فيديو الوغ هذه سي لويل دو لافونت ولا ديال الخزامه سي ان سوان نوريسون واعر بزاف بور لي شفو عندي ويل دو ريسان اولا ديال الخروع كيعطي واحد ليكلا وواحد لا لومينوزيتي للشعر ديالكم يعني كيعطي واحد الاضاءه اللي زوينه بزاف ويل دافون دونك الوغ بغيت نقول لكم كو لا بو ديال وجهي شوفوا كي دايره ما عرفتش واش غتبقى تبان لكم ولا لا مي جو بونس غتكونوا لاحظتيها في هاد لي دو ديرنيير فيديو اللي كنت حطيت ناشفه اكثر من القياس واش غنقول لكم فريمون هاد لا سيزون هادي كنغاليري مع لا بو ديالي دونك جو في اسيي انني ندير شي ماسك ولا ندير شي حاجه الوغ غندير هاد لو ماسك هذا سي ان ماسك غومون باش ما نديرش غوماج وعاد ماسك باسكو فريمون وجهي ديجا واكل العصا جو بونس غوماج غيزيد يجرحو باسكو جي اون بو تري سونسيبل اي سورتو في هاد لا سيزون هادي ما جو راكونت با دونك غندير هذا ديال دو با دو شوب ديما كنبارطاجيه معكم فيه لو ري وفيه لو جانجامبر فري اي واحد لو ريزولطا كيعطي فريمون رائع بزاف فوالا دونك هاي لا تيكستور ديالو كيفاش دايره دونك درت واحد لاكوش ان بو فين سي اون بو دير هكا المهم شويه رقيقه باش ملي نجي نغومي ينشف ليا بعدا ديجا دغيا والكوماج يخدم ليا مزيان باش ما يبقاش يتعلق يكون فريمون ناشف صافي دونك غنجمع الروينه هادي اللي درت هنا نمشي نعطي راحه شويه لراسي نشوف دي فيديو سور يوتيوب وهذا ابخي نرجع معكم جو نرجع معكم قبل الدوش ولا مورا الدوش المهم اون فيغا بنا عرفتي فريمون الكز ديال البرد فريمون البرد اليوم كون با بوسيبل وشوفوا تشوفوني خرجت شعري درت لواحد السفنجه هنايا الوغ كو راه باقي مزيت باقي ما دوشتش فوالا لبسنا حويجاتنا وغادي نخرجوا نمشيو ناخذوا قهوه ان بتي كافي غير هنايا قريب غادي نديكم معنا بيان سور وانتم معنا هاد الفلوق هذا هذا ديال لي كولور وهذا ديال لو نوار هذا ديجا عندي وهذا نورمالمون كناخذ هذا ديال لي كولور ولكن هذا ماشي ما فيهش صابون مارسيل هذا فيه صابون مارسيل وانا ضروري خصني صابون مارسيل بور كوطون ديالي داكشي ديال لي سوفوتمون وكلشي جو في بروندر هذا سينو كاين حتى هذا بغيت نوريه لكم وها هما هذوك اللي كنت هضرت لكم عليهم ديك المره انا كنت خديت لو موف باسكو لو بلو سيل ما بقاش مي دابا خديت لو بلو سيل باسكو بارفان ديالو رائع بزاف المهم انا في بيم ما كنتوش عارفيني فين انا
دخلنا للدار. دونك غبرت عليكم فريمون، غبرت عليكم شي 3 ولا 4 ديال السوايع. المهم خليت لكم لقطات شنو درنا اكزاكتومون. دونك تغدينا، سرحنا شي شويه، خرجنا مشينا، خرجت هكاك بالزيت ديالي. دونك كنت دايره باندويل، درت له شفنجه بحال كيبان بحال فاز. المهم خرجت صافي باسكو نافي انفي دو سورتير، باسكو فريمون واحد الوقيته صافي قنطنا في الدار والبرد بزاف. دونك قلنا صافي الا بقينا هكا غير جالسين غادي يطيح علينا داك العجز، اي دوكو ما غاديش نستافدوا من النهار ديالنا. دونك خرجنا، مشينا لان كافي، ابري مشينا للمرجان. نوريكم لي تروك اللي اولا الهميزات اللي لقيت في مرجان واعرين وفرحانه بزاف حيت لقيتهم. ومن بعد مشينا لبيم. بيم راني وريتكم شنو خديت، هاد لي برودوي ديال لا ماشين لافي. هاد بيلوت هذا هو اللي كنت ديجا هضرت لكم عليه. كنت خديت لو موف ديك المره باسكو ما لقيتش لو بلو سيل. هاد المره خديت لو بلو سيل. هو شوفوا فاش كتشموه هكا على انستون تي كيجيكم شويه فور، مي فاش كيتسبنوا الحويجات وداكشي فريمون كيخرج فيهم واحد لو بارفان زوين بزاف. دونك كيما وريتكم في بيم كاين هذا اللي فيه صابون مارسي، كاين لو نوار اللي بور لو لانج نوار تو سامبلومون. ديجا باقي ليا باسكو لو لانج نوار ما كيكونش دائما، هذا هو اللي كنصبن به بريسك سوفون. وكنت باغا ناخذ هذاك ديال لي كولور باش زعما يبقاو لي كولور ناصحين وداكشي، مي انا لو ديرماتو ديالي ديما كيقول لي خدي شي حاجه اللي فيها لو صابون دو مارسي. دونك جيت اوبليجي اني نعاود نشري هذا. ديجا لا كومبينيزون هذيك كتعجبني. بور لو بري الوغ جو بونس الكبير 35 درهم والاخر شي 20 درهم. المهم بجوجهم خلصتهم ب 51 درهم. ما عقلتش الصغير، ما عقلتش بالضبط شحال كان. دونك فوالا هو لو ريزولتا ديال هذه المرايه. مازال ما عرفت الصراحه واش غادي نديرها. جو بونس سوا غنخليها خاويه ونعلقها ديريكتومون في الحيط باسكو سي ستيلي، اولا غادي ندير فيها لو ميغوار اللي ديجا تهرس. هذه راكم شفتوها فين عندي، هذه ندير لا شامبر اكوشي في لارجونتي باسكو عندي جوج. دونك هادو اللي كيسولوا الناس غادي تلقاوهم في ايكيا. صافي هاد الاناناس هادو تا هما عندي جوج في لو روز. راكم شفتوا لا كولور ديالها اللي كانت في الاول. اي بجوجهم كنت حاطاهم فوق لا كوموند ديالي اللي كاينه في لا شامبر اكوشي. اي فريمون ديك لا كوموند تيلمون عامره ما كتلقايش فين تحطيه وما كتجلس ما عرفتش ما كانتش عجباني بزاف. وجافي لي انني ندير هاد الاناناس هكا. دونك فوالا وهذه خلاص راه كانت محطوطه فوق هاد لا كومود اللي هو باص معايا. المهم هذيك المبل اللي تحت التلفازه اللي فيه الزر اللي ديما كتسولوني عليه. راكم درت لكم ان روم تور ديال لو صالون كامل. غنخلي لكم اون بار دانفو كل حاجه ملي خديتها، لو صالون وكلشي. المهم كلشي غنخلي لكم اون بار دانفو سي سا فوز انتريش بيان سور بالنسبه لهاد الصالون هذا. دونك هادشي بالنسبه لغرفه الجلوس. اي فوالا وهذه هي كيفاش جات. فريمون عجباتني هذه بزاف. تحطي فيها شميعه ولا ما عرفتش كاطو ولا المهم اون فيغا بيان شنو غادي نديرو فيهم. ابري مرجان شنو خديتها هما هادو جو بونس شفتوها نيت فهاد الفلوق هذا اللي كندير فيها لي برودوي سانيتير ديالي ساني كروا جافي شي كتهز ليا وما كنبقاش محبقه راسي احقا خصني هادي نبقى ندير دوك لي فاي فيان في الدار. دونك هادي فريمون سا ايكونوميز لو طون بزاف بزاف. دونك كنهزها وكنخرج كنقضي داكشي كامل. الوغ فاش شفتها ماما عندي عجباتها بزاف. باش هكا حتى الا كانت كتجي عندكم المراه كل مثلا 2 مرات في السيمانه ولا مره في السيمانه، وسورتو الدار فاش كيكون فيها الدروج ثاني كروا الفوق جافي لتحت هذيك الفوق هذا. المهم هذه فريمون كتجمع كلشي تهزها وتمشي. فوالا دونك هادو 19 درهم. سي اون تري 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 بون افير. دونك انا فاش كنت خديتها عاودت رجعت باش ناخذها لماما لقيتهم ما بقاوش. هاد المره هذه فاش مشيت لقيتهم. دونك خديت وحده لماما ووحده لا مامون ديال عدنان. وشنو خديت هاد لابروش دو تواليت. دونك جو بونس كو راكم شفتوا لي زاكسيسوار اللي حاطه في لافابو. راكم شفتوني الصباح كيفاش كاين كلهم ماربغي بهاد لو تيم هذا ما فيهمش هاد الخشب. وهذا فريمون غادي يجي اسورتي. ودوبي شحال هادي وانا كنقلب على اون بروس اللي غادي تجيني مع دوك لي زاكسيسوار وتجيني مع الحمام وكلشي. وما لقيت الصراحه اللي يعجبني، ما لقيتش اللي غادي يمشي ليا مع هذاك لو تيم. اي كوم بارازار مرجان لقيت هادي. اي صافي ماشي ديك واش غناخذها واش غاليه واش ما غالياش. شوفوا انا بعض المرات شي حوايج كنبقى نيغوسي فيهم وكنبقى نفكر بعقلي، مي بعض المرات كيكونوا تيلمون شي حوايج اللي ما غاديش تعاودي تلقايهم ولا صافي هذيك كتعرفي ان هذيك هي بلاصتها ما غاديش تاخديها، يعني ما غاديش تضيعي فيها ولا ما غاديش دونك هذه خديتها بعيني مغمضين. هذه كانت 109 درهم. بالنسبه لي زاكسيسوار اللي عندي في الحمام كنت خديتهم من ياتو فيهم حتى هما هكا لو تيم ماربغي على هذا الشكل هذا سي دو فري ماربر. وفيهم هنايا واحد
ما عرفتش ان بو دو بوا غير هنايا مخلطينو مع الماغ ودار واحد لو ستيل زويون. وخديت هذه ديال الصابونه باسكو خاصاني، فوالا حتى هي زوينه مع لو تيمنيت حتى هي افيمار غير. المهم هادو سي ان انصامبل. هادي واش 39 ولا 34 درهم، وهادي 109 دراهم. بون جافو كو سي ان بتي بو اكزاجيري مي فوالا هادو كان خصني ناخذهم. هادو ما كنتش غادي نقول غاليين ولا رخاصين ولا صافي، هادشي اللي خديت سي تو. دوحوا ليا بزاف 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 هاد لو ديرني طون. غتلاحظوا ان لي فلوغ شويه قصار، ما كنبارطاجيش معكم بريسك بزاف ديال الحوايج، ولكن جو سوي تيلمون بريز بزاف ديال الحوايج اللي خدمه كوتي رونديفو. الناس اللي باغيين يتبعوا معايا ما عافاكم ما تكونتاكتونيش sur Instagram parce que je ne suis pas souvent sur Instagram. بحال دابا فهاد الوقيته هادي هاد لي 2 سيمين بعدا ما كنقراش كاع لي ميساج parce que je suis vraiment prise. بزاف ديال لي رونديفو، بزاف ديال عندي بزاف، المهم عندي بزاف ديال الخدمه ما بقاش نشكي لكم. هذا واحد لو كوتي اخر من حياتي اللي بتاتخ ما كنبارطاجيهش بزاف هنايا سور يوتيوب. مي عندي بزاف ديال لي باسيون اللي خصني نتبع معاهم، و اشاك فوا خصني نحسب وخصني نيلابوري دي ريجيم وبزاف ديال الحوايج. دونك بور لا بيرسون انتريسي انهم يتبعوا معايا حميه ويعرفوا لو بري ويعرفوا سو كومبيان دو طون وشحال غادي يفقدوا في الوزن وشحال المهم هذوك لي كيسيون كاملين اللي كطرحوهم عليا سوا في لي كومونتير سوا sur Instagram parce que juste pour vous expliquer je peux pas répondre كل وحده بوحده ونشرح لها التفاصيل ونعطيها ها شحال وها شحال خصك الوقت وها شنو خصنا نديرو وها هذا وهذا. دونك فريمون سي فو بلا غادي نخلي لكم لادريس ايميل ديالي في لا باغ دانفو. pour toute personne intéressée merci de m'envoyer un email ها شنو عندي وها شنو عندي وها شنو عندي وغادي نجاوبها وان شاء الله غادي نبداو ونعطيكم نيمو واتساب ديالي وغادي نكملوا. دونك هذه هي لا بروسيدور ديالي باسكو سور انستغرام غادي نجاوبكم على عام اي سمحوا لي بزاف هادشي راه ما كنديروش اكسبري باسكو ما عنديش غير انستغرام ويوتيوب في حياتي، عندي بزاف ديال الحوايج اكوتي والله العظيم الا جيساي دو فير دو مو ميو انني ان اكيليبري ما بين كل حاجه وحاجه. دايوغ يوتيوب وانستغرام سي لا باسيون اللي عندي في حياتي، هي اللي كتخليني نهرس ديك الخدمه وهذاك لو كوتيديان ديالي وبزاف ديال الحوايج. مي اون ميم طون ما يمكنش عاوتاني نعطي نهاري كامل الانستغرام ونعطي كامل لي كومونتير ونهاري كامل لي ميساج وبزاف ديال الحوايج. سمحوا لي بزاف سورتو هاد الاونه الاخيره ديسي بو غنتفرغ لكم ديسي بو باسكو ديما كتكون عندي واحد لا بيريود اللي مدروكه بزاف سورتو فاش كتكون واحد لا ماجوريتي انني باديه معها سورتو في لي ريجيم. شحال خصني نحسب وشحال خصني نفكر وشحال خصني باش نعطي لكل باسيون حقو ونعطي فريمون ما نديرش شي ايرور. فوالا فريمون كنحيت كل واحد ولو كا سي لو كا بار كا باسكو جو في با دي ريجيم ستاندار و سي لو كا بار كا وكنعطي كل واحد حقو. اي سيغتان بيرسون اللي فريمون كنديرو دي زابيل فيديو باش كنشرح لهم باش بون جو سوي فريمون بريز هاد الاونه الاخيره. غير سبحان الله العظيم تعلمات الخدمه في دقه واحده هادشي اللي غنقدر نقول لكم. دونك سي فوزيت انتريسي على راسي وعينيا غادي نخلي لكم لادريس ايميل في لا باغ دانفو. اي سؤال عافاكم غير ما تبقاوش تسولوني سؤال بسؤال. vous posez toutes les questions باش كوم سا انا quand je réponds à un email je réponds directement بان ميساج اللي غادي يعطيكم toutes les informations باش ما يبقاش ديك تسوليني ونعاود نعطيك وتعاودي تسوليني. دونك سولوني اي حاجه بغيتوها في لادريس ايميل ديالي وما يكون غير الخير ان شاء الله. وكنبغيكم بزاف وتهلاو في راسكم بزاف وان شاء الله اللي جاي مازال احسن واحلى ان شاء الله باذن الله. تشاو